في ناس فاكرة إن تطوير الذات يعني جهاد وتعب ومجهود طول الوقت، بس الحقيقة تطوير الذات الحقيقي بيبدأ لما تحب نفسك الأول، مش لما تكره عيوبك. يعني بدل ما تفضل تقول أنا فاشل، أنا ضعيف، أنا مش قادر أغير، قول أنا بتطور على مهلي وخطوة بخطوة. ربنا قال في كتابه الكريم: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. يعني حتى التطوير لوسعك أنت، مش وسع الناس التانية. خد بالك، السر مش إنك تبقى أحسن من الناس، السر إنك تبقى أحسن من النسخة القديمة منك. لو النهاردة بقيت أهدى، أرحم، أكتر وعيا بنفسك، فأنت كده بتتطور. في حديث جميل للنبي صلى الله عليه وسلم بيقول: إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. يعني التطوير الحقيقي مش في شكل ولا شهرة ولا فلوس، ده في قلبك ونواياك وسلوكك مع نفسك ومع الناس. كل يوم جرب تعمل حاجة صغيرة تتطورك من جوا. اقرأ صفحة قرآن وتأمل معناها، سامح نفسك على غلطة قديمة، خد دقيقة صمت قبل ما ترد بعصبية، وحتى اقعد مع نفسك واسألها: أنا فعلا مرتاح ولا ماشي بعشوائية؟